أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله إن شاء الله الله أكبر الله إن شاء الله الله أكبر الله أكبر الله إرشاد ربي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وليا ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فصل صلوات الله عليه أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وليا ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فصل صلوات الله عليه حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وآل محمد